اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بالكحك الوهراني، كحك غرب الجزائر، كحك زمان، كحك هذا كحك تقليدي، حلوى تقليدية جزائرية. نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا باش نعطر الكحك تاعي يليق ليه هاد المكونات. ندير حبة حلاوة، ملعقة كبيرة ولا ملعقة ونصف. عندي الشنان والنافع، النافع اللي هو زريعة البسباس، كاس حليب، كاس ماء اللي فيه هاد الخليط اللي غادي يطيب، وكاس غير ربع سكر، وكاس غير ربع زيت. عندي ملعقة كبيرة تاع خميرة فورية، خميرة الخبز، وقرصة ملح bien sûr. هنا في كاسرول نحط هنا الشنان، النافع وحبة حلاوة، نخليهم يغلو مدة 5 دقائق فقط. هنا نديرو كاس كبير تاع الماء ولا كاس ونص على حسب ما تخرج لي كاس تاع الخليط اللي غادي يطيب. هنا كي طيبته 5 minutes نحطه هو الاول، وندير كاس تاع حليب دافي، même هذاك الماء مع العطور اللي راه معطر نديروه دافي، ما نديروش سخون. ندير ملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز، ونروحو كاس غير ربع سكر، ومن بعد نزيدو الزيت ماشي دروك. نخلطو هذا الخليط تاعنا، نخلطوه شوية ونخلوه شوية يتفاعل واحد 10 دقائق برك، ونولي له ندير دروك كاس غير ربع تاع الزيت، ونخلط مليح غير بيدي برك، ماشي شرط ديري fouet ولا حاجة، fouet ولا ماشي ما ديريش بال batteur. المهم نديرو 3 تاع البيض تاعنا، وندير نلم الخليط تاعنا بالفرينه. الفرينة على حساب العجينة ما تلتملك، انا هنا خلطتها غير بيدي. ندير قرصة تاع الملح مع الفرينة، كي نبدا نضيف الفرينة ندير قرصة تاع الملح، ونلم العجين تاعي. هذا هو، ما نعجناش غير une fois تلميه ça y est. شوفوا العجين تاعي كي يجي داير، يجي شوية يتلصق ويجي طري، ما يجيش ناشف بزاف. وشوفوا كي راه جاي منسم ومعطر. كاين اللي يبغي هذا يقول لك زعما كثرتي، وهي لا، هي كي يطيب ما تبانش كاع هذوك الحبيبات، ما يبانوش، même يجي بنين بزاف. شوفوا هنا كي ضعف العجين تاعي وخمر كيما دروك راها سخانه، يعجبك العجين بالخف يطلع. شوفوا هنا يطلع لك غاية، même خير من الشتا. الشتا يدي نقولوا حنا يطول بزاف، بصح في الصيف لا. نقطع العجينة تاعي، نحطها في le plan de travail، نقطعها على حسب ماني باغية ندير الكريات. هنا ملاحظة، اللي تكون مثال تبيع، نقولوا تخدم الكحك وتبيعه، ديرة بالميزان باش يجيها حبه واحدة. دير 150 غرام ولا 100 غرام، يجي شوية حبه صغيرة، 150 تجي حبه كبيرة. انا هنا درته بلا ميزان، على بالكم بلي درته في العيد ودرته لداري ودرته لحبابي وكاع، زعما ماشي شرط نديرها بالميزان، عيني هي ميزاني. هنا وريتكم تنجمي ديري هكا حربوش direct وتورقي من الوسط وتروحي، كي نقول حنا تروليه من الوسط وتروحي باش ما يجيش فيه من داخل يكون خاوي. ou bien ديري هاد الطريقة اللي درتها انا، شتو la façon تاع البغيوش كي نخدموه كيما هكا. انا بغيت كل خطره وكيفاش نديره. ويعجبني العجين في الصيف يطلع bien، يدير داك ال volume زعما يفرحك. بصح في الشتا لا، تفوتي كاع la journée وانت غير مع داك العجين. هنا انا من درت له هذا الشكل، درته هكا sur le côté وطاني هذاك الشكل اللي شفتوه يجي دائري. ولا تبغي direct، راني déjà دايرة فيديو تاع الكحك في قناتي، تنجموا تاني تشوفوا هذيك الوصفة. هذه وصفه اخرى، نحله في ال côté ونلمه هنا، نزير عليه غير بيدي، ماشي حاجة زعما normal، ما غاديش ينحل. ونحطه في le plat. ال plat تاعي نكون déjà درت له ورقة طهي، ونخلوه يعاود يزيد يخمر. هنا عاود حليت لكم حبه، هناك شغل تلميه وتبلعيه مع التالي باش ما ينحلكش. هكا غير بيديك وتروليه من الوسط وتروحي ال côté. نقطعو هكا في ال côté تانيك، نديرو الشكل اللي رانا باغينه، ولا تنجمي تخليه simple هكا roulé simple. تبلعي هنا باش ما ينحلكش و ça y est c'est bon. هذا هو الكحك تاعنا. انا بغيت نوريكم شحال من حبه باش هكا تشوفوا مليح وتدو نظره. كاين بزاف la façon تاع ال préparation تاع الكحك. هنا انا درت حبات شوية صغار وحبات كبار. نكمل كاع الحبات تاوعي، à chaque fois نكمل حبه نحطها في ال plat ونبعد شوية بيناتهم باش كي يتضاعف الحجم تاعهم ما يقعدوش هكا متلاصقين، تجيني حبه هكا ديك la forme تاعها تقعد شابه. هنا كي يطلع لي الكحك تاعي ما تدخلوش في ال four وما تحمولاش ال four كي يكون الصيف، خلوه غير هكا فوق روحنا فوق ال potager ولا فوق الغاز يطلع بالخف ويتضاعف الحجم تاعه. هنا كي تشوفي الحجم تاعه طلع له، طلع عفوا، نشعلو ال four تاعنا نخلوه يسخن مليح. هذا هو تانيك من اسرار باش تخرج لك لامونه ولا الكحك تاعك، ما تدخليش في ال four وهو بارد حتى تسخنيه قبل. ندهن الكحك تاعي بصفار البيض مع قهوة سريعة الذوبان ولا شوية عطر الفانيلا لما كاش عندك، باش زعما داك le goût تاع الريحة تاع البيض وما تجيكش في الكحك. هي de toute façon ما تجيكش، mais زعما كاين اللي ما يبغيش هذيك الاخر. هنا كي ندهنه انا درت حبات درت لهم جنجلان وحبات درت لهم السكر، وانا نموت على اللي فيهم السكر. هنا دخلته في ال four déjà راه يطيب، شوفوا كي يطلع الله يبارك ما شاء الله. شوفوا كي جاني الكحك تاعي، هذا الكحك المعتمد عندي وهذا هو الكحك تاعي. شوفوا كي تشوفيه تشهيه، ماشي راني نشكر في روحي mais top. والبنه شقاش نحكي لكم، من بعيد تشمي ريحته. هذا هو الكحك كي تشمي ريحته من بعيد تعرفي بنته كي دايرة، والصورة هي اللي راهي تشرح نفسها. هنا الكحك كل وحده وال four تاعها، شعليله من تحت حتى كيطيب عادك حمريه من الفوق. برك نقول لك حاجة، قابلية برك ما تنسيش باش ما ينحرقلكش وصاي، هو ما يديش وقت بزاف. شوفوا كي جا داير قطني éponge من داخل جاي طري ومنسم معطر، ما تشبعيش في الماكلة، يبقى الغدوه نفس القوام كيما راكي تشوفي فيه، كيما هاك يقعد الغدوه من داك يومين ثلاثة يقعد كيما هاك. شهيتكم في الجنة حباباتي، ان شاء الله تجربوه تكتبوا لي في les commentaires تقولوا لي جربناه وخرج لنا كيما تاعك. الا عمره ما نجح لك الكحك غير ديريه اختي وحمري وجهك. ايا سلام.